السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا يا حبايبي جبنا كتاكيت بيضة النهاردة اول يوم في الكتاكيت. زي ما انتوا شايفين حضراتكم كده، بسم الله ما شاء الله. الكتكوت الابيض ده اسمه كب يا حبايبي. طيب احنا بنعمل له ايه؟ اول ما بيجي هو جاي متحصن جاهز، سنه سن يوم، ده سن يوم. اول ما بيجي يا حبايبي اللي متحصن ما بيحتاجش اي ادويه. السقايه دي انا شارياها ب5 جنيه، السقايه دي انا شارياها ب5 جنيه. ماشي. بحط لها ميه، طبعا انا فرشه تحت رجلهم تبن، فالتبن جاي في الميه بتاعتهم. بحط الميه بتاعتهم كده زي ما انتوا شايفين، ولندا عشان التدفئه. طبعا احنا كنا في الشتاء بنحط لندا 200 واط، دلوقتي احنا في الصيف بحط لندا 100 واط. ودي العلافة، لازم تجيبي علافة زي دي حبيبة قلبي انت وهي، عشان توفر ما تبهدلكيش العلف ما يقعش. وطبعا العلف غالي. طبعا المرة اللي فاتت انا مخدتش بالي ان اللندا جت عليها فحرقتها من هنا. هي دي بنجيب العلف ده اسمه علف نامي، اسمه علف نامي. الحبيبات بتاعته بتبقى صغيرة شوية. بحط السقاية واحط العلف، ما بحطش اي اضافات، واحط تبن تحت رجليهم. طب انا ما عنديش تبن، اعمل ايه؟ احط نشارة خشب. طب ما عنديش نشارة خشب، اعمل ايه؟ اجيب قماشة وافرشها تحت رجليهم. طبعا هما لازم يكون في برضو تدفئة سواء في الصيف او شتاء، لمدة مثلا اسبوع او 15 يوم. اول ما يبداوا يكبروا شويه، وكل يوم انا طبعا هصور مع حضراتكم خطوه بخطوه وتشوفوا الكتاكيت معايا وهي بتكبر. طب الحمد لله الكتاكيت دلوقتي سعرها نزل خالص. الكتكوت ده انا كنت جايباه قبل رمضان بشهر ونص. كنت جايبه الكتكوت ده، كنت جايباه بكام يا ربي؟ بتهالي كنت جايباه ب22، وفي رمضان وصل 30 جنيه. انهضي يا حبيبة قلبي انت وهي، الكتكوت دلوقتي سعره 5 جنيه. الكتكوت البلدي والكتكوت الأبيض سعره 5 جنيه. طيب أنا هوريكم كمان دلوقتي الكتكوت البلدي شكله إيه. الكتكوت ب5 جنيه العلف. كانت الشكارة بتنباع في رمضان، قبل رمضان بشهر ونص، وفي رمضان كانت شكارة العلف 25 كيلو، كانت بتنباع ب750 جنيه. العلف دلوقتي نزل، الشكارة ب25 كيلو سعرها نزل، بقت ب630 جنيه. فدي أفضل وقت إن أنت تربي فيه. بس طب في الصيف هنعمل إيه؟ زي ما أنا قلت، أنا حاطة لندا صغيرة. في الشتاء كنت حاطه لمضه 200 واط، دي حطاها 100 واط فقط لا غير. علشان اول ما جبتهم انا جايبهم الصبح، لقيتهم بداوا يكمشوا كده وفي بعض وبداوا يصوصوا. احنا مش عاوزينهم لا يدفوا ولا يبردوا. لو دفيوا كمشوا في بعض مش هياكلوا، ولو دفيوا جامد لو بردوا هيكمشوا في بعض ومش هياكلوا. ولو دفيوا جامد وعرقوا منك كل سنه وانت طيبه يموتوا منك. فالصح ان احنا نجيب لنده صغيره، وزي ما انتوا شايفين كده انا حطها على حامل بتاع المروحه اهو، ومخليه بينها وبين راسهم مفيش حاجه عشان البردان يخش. لكن هم دلوقتي الحمد لله ما نعرضهمش الجو ولا نحطهم في البلكونه لمده اسبوع. اول ما يسبعوا يعني يوصلوا 7 ايام ممكن اطلعهم في البلكونه، اطلعهم يشمسوا قبل الدنيا ما تليل، اروح مدخلاهم تاني وحط لهم اللنده. زي ما انا قلت ما بحطش غير الميه، مفيش فيها اي اضافات. زائد العلف ده احنا نقول عليه علف بادي، بادي تسمين اهو يا حبايبي. العلف ده بيبقى حبايته ناعمه. الحلقه طيب العلف الخشن انا بدل نوكل الفراخ البيضه دي، ادن نوكلها لمده 15 يوم علف ناعم. بعد ال15 يوم ابدا ادخل على العلف الخشن. لو دنيتك توكلي ناعم على طول الفراخ مش هتحمل معاكي لحم، الفراخ مش هتحمل معاكي لحم، وانا عاوزاها تشيل معايا لحم. يبقى بعد 15 يوم بالظبط ببدا اشيل العلف الناعم واحط علف خشن، واستمر في تاكيلهم. واوزن الفرخه كل يوم، اوزن الفرخه، ما عنديش ميزان خلاص انت بالنظر كده لحد ما الفراخ توصل معاكي 3 كيلو ونص تبداي تذبحي في الفراخ بتاعتك. حتى لو ما تمتش، حتى لو ما كملتش الشهر ونص، حتى لو ما كملتش شهر ونص. ماشي. هوريكم دلوقتي الفرق بين الكتكوت ده وبين الكتكوت البلدي، خليكم معايا دي واحد.
ده يا حبايبي الكتكوت البلدي، ده الكتكوت البلدي. الكتكوت بكام؟ الكتكوت برضو ب5 جنيه. الكتكوت ب5 جنيه. فانهضي يا حبيبة قلبي هاتلك شوية. الكتاكيت البلدي بتبيض على 4 شهور ونص مع التغذية الكويسة، على 4 شهور ونص. طبعا أنا كنت جايبة فراخ قبل كده بلدي ووريتها لكم فيديوهات، بس قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله بعد ما كبروا مرضوا ونصهم مات. فده هوريكم واحد من البلدي، واوريكم حجم البلدي وحجم الابيض. بسم الله. ده يا حبيبه قلبي الابيض البلدي اهو، وادي الابيض اهو. شوفوا الفرق في الحجم قد ايه اهو. بسم الله اهو اهو. زي ما انا قلت الابيض ما شاء الله بنسبة التحويل في اللحم بسرعة. البلدي لا، بياخد وقت على ما ممكن تذبحي منه، بس بعد ايه؟ بعد 6 شهور. الابيض على شهر او شهر ونص بالكتير بيكون اداك النسبة اللي انت عاوزاها. اهو الفرق بين الاتنين في الحجم اهو زي ما انتم شايفين اهو. بسم الله ما شاء الله. شوفوا الابيض قد البلدي مرتين. بس الابيض ما يتحملش ال بيتعب بسرعة، لكن الابيض بيتحمل. على بعد كده هنبدأ نوكل الابيض ده البلدي ده. بعد كده هنبدأ في مرحلة تانية، هنبدأ نوكله اكل البيت او اي عيش فيض منك. الابيض لا، ما ينفعش معاه كده. ما بحطش اي حاجة يا رب يفطط على الارض. زي ما انا قلت الابيض ما يتحملش الامراض، لكن البلدي بيتحمل الامراض. فرق الحجم اهو زي ما انتم شايفين. شوفوا الابيض قد ايه، مع ان الاتنين سن واحد. ده يوم وده سنه يوم اهو. اهو دي يوم وده يوم يا حبايبي اهو. شايفين الحجم، فرق الحجم قد ايه؟ يا اتمنى من الله يكون واضح لان ده عمال يتفطفط اهو. ادي الابيض على ايدي برضو عمال يفط اهو. ادي البلدي اهو زي ما انتم شايفين حجمه اهو، وادي الابيض حجمه اهو. فاتمنى من الله ان انتوا كلكم كل واحده تروح تجيب لها شويه فراخ، والفراخ رخيصه جدا والعلف نزل. العلف سعره نزل يا حبايبي. طبعا ان شاء الله دول جايباهم علشان البيض، دول عشان البيض، لان البيض ما زال لسه غالي. الكرتون ب110 جنيه. الكرتون في رمضان كانت ب120، دلوقتي الفراخ البيضة الكرتونة البيض نزلت ال110، بس برضو تعتبر غالية. فانا جبت البلدي دول، قلت لو فيهم ديك ان شاء الله نبقى نذبحه. والتاني والابيض يندبحوا وينعانوا في التلاجة، ودول يدنهم معانا ان شاء الله علشان يجيبوا بيضة. اهو زي ما انتم شايفين فرق البلدي من الابيض يا جماعة الخير. الابيض ما بتحطلوش اي حاجة غير العلف والميه فقط لا غير. لو انت جايباهم بقى من غير تحصين، بتقولي للحاج اللي انت شاريه منه اجيب لهم تحصينات ايه، او تاخديهم على الوحده البيطريه. يدوك لهم التحصين عشان ما يتعبوش منك وتجي لهم كوكسيديا دايما. بعد كده هبوريكم في المرحله بعد كده ايه اللي انا بحطه تحت رجليهم. عشان ما اغيرش الفرشه كل يوم، انا شاريه لهم شبك بلاستيك بحطه تحت رجليهم علشان مش ما دنكيش راحه جايه تغيري العفش. دول البلدي يا حبايبي اهو. ادي الفراخ البلدي زي ما انتم شايفين الحجم بتاعها صغير خالص اهو، بس بتتحمل معاكي التعب. لكن الابيض ما يتحملش معاكي التعب اهو. والابيض عاوز نظافه على طول زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. ادي الكتكوت الابيض وانا وريتكم التاني. واتمنى من الله الفيديو يعجبكم ان شاء الله. بستمر معاكم. الحاجه دي يا جماعه الخير انا جايباها من بلد اسمها هي بورصه ماهر الشيخ. بورصه ماهر الشيخ بعد مستشفى هي. انا بقول للناس اللي منين، اللي من الشرقيه واللي من الزقازيق. بورصه ماهر الشيخ اضمن بورصه تاخدي منها، ومفيش واسطه. انت بتاخدي من البورصه نفسها، انت بتشتري من البورصه نفسها. لكن التجار التانيين بيروحوا يجيبوا من البورصه ويكملوا ويزودوا عليك في السعر. الكتكوت سعره النهارده 5 جنيه الابيض، والبلدي سعره 5 جنيه. واتمنى من الله اكون فدتكم بفيديو اهون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك يا رب العالمين ويبارك للكل يا رب. اهو بسم الله ما شاء الله. اهو الكتكوت قدام حضراتكم اهو. بسم الله ما شاء الله حجمه حلو اهو، ولا عنده سردة ولا عنده الكلام ده. بورصة ماهر الشيخ في هي.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كل يوم بنزل لكم فيديو مع كل يوم في الحجم بتاعه بيزيد، بوريكم كل يوم الكتاكيت اهي. بسم الله ما شاء الله. اهدى الله يهديك اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله اهو. حجمه اهو، بسم الله ما شاء الله.